السلام عليكم شباب. اظني اليوم تدريب زاجل 50 كيلو كركوك من يم مطعم الباخر. هذا مطعم الباخر. اظني الاربع مشتركين، العفو ثلاث مشتركين. فانواع التدريب هواي، فمنها يعني قفص بقفص مثل هيك. هسه شوف طلعت الحمام زين، جناح زين. وقت تدريب فردي، يعني تفتح قفص يعني حمامة حمامة أو ثلاثة ثلاثة اثنين اثنين، حسب كل واحد والتدريب اللي يحبه والمتعلم عليه والمستفاد من عنده. اليوم سبت 4/3/2023. ما شاء الله.